في سنة 1995 وقت ما كانت الإنترنت لسه بتتكون زي ضباب مش مفهوم، ظهر موقع غريب فجأة، موقع محدش عارف هو اتعمل ليه ولا مين بالظبط وراه. صاحبه كان شخص بيسمي نفسه كيفن تي اكس. اختار للموقع اسم يمشي مع إحساسه، paranoia.com. قال إنه منصة للخطاب الحر، لكن أي حد دخل هناك حس إن المكان مش طبيعي. صفحات غريبة، ملفات مقلقة، ناس بترفع حاجات من غير أي تفسير، وكأن الموقع كان بيجذب كل ما هو مظلم ومجهول على الشبكة. والعجيب إن كيفن كان مبسوط. كتب في إحدى الصفحات المخفية: بارانويا مش معمول للربح، أنا بدفع من جيبي ووقتي، المهم إن المكان ده يفضل موجود، الفكرة دي بتحقق حلمي. كأن الحلم كان أكبر من مجرد موقع وأعمق بكتير. رغم إن دوافع كيفن كانت ظاهرها نبيل، كانت في كلماته حاجة مش مريحة، حاجة غريبة كأنه وراها قصد أعمق. الراجل كان بيحتفل بالمجتمع الرقمي الجديد بحماس مش مفهوم، وكان مصر إن كل الناس لازم يبقى ليهم صوت. وبمرور الوقت في أرشيفات بارانويا اللي اتنصرت في كل ركن لقينا الصوت ده، سواء كان ده خير ولا شر. عالم paranoia.com كان واسع بطريقة مرعبة، مليان محتوى عشوائي وغريب لدرجة تخوف، كأنك بتتفرج على عقول ناس عمرك ما هتفهمهم. الموقع كان شبه كبسولة زمنية، بس كبسولة للحاجات المنحرفة وغير الأخلاقية اللي محدش كان مفروض يشوفها. مثلا paranoia.com/Satan، كلمة واحدة بس على خلفية سودة كأنها باب لمكان مش لازم يتفتح. paranoia.com/Extreme، صفحة رئيسية قديمة لمتجر إلكترونيات كأنها بتخبي حاجة تانية وراها. paranoia.com/Slurp، صفحة مروعة بعنوان Proud Pedophile، وجودها نفسه يثير قشعريرة. paranoia.com/Stug، الصفحة لشخص غريب صريح بيعرف نفسه باسم ستاج مايندر، وكلامه مش طبيعي وكأنه بيكتب لحد مش موجود. الموقع كان بيتنفس وكان بيخبي حاجات محدش كان مستعد يشوفها. حكم بارانويا على جزء كامل من الإنترنت في التسعينيات كان أعمق مما الناس تخيلته، لدرجة إن مواقع وصحف كبيرة زي أوستن كرونيكل لاحظت وجوده ومنحت كيفن تي اكس جايزة أفضل موقع محلي. لكن الحقيقة الموقع ما كانش مجرد موقع، كان حفرة أرنب مظلمة كل ما تنزل فيها أكتر تلاقي حاجة أسوأ. الأغرب إن الموقع اتأرشف مئات المرات على الويباك ماشين، كأن حد مصر يخلي أثره موجود مهما حصل. لكن للأسف، أو يمكن لحسن الحظ، الأرشيف ده هو الطريقة الوحيدة للوصول لبارانويا دلوقتي. الخوادم انهارت. كيفن اعترف إن المشروع كبر لدرجة مرعبة، أكبر مما يقدر يشيله. وفي نهاية التسعينيات أعلن إن الموقع هيتقفل رسميا. بس هل اتقفل فعلا؟ العنوان نفسه لسه حي، ولو دخلت عليه النهاردة المتصفح ياخدك فورا لديزني.com. المشهد يبدو عادي بريء، لكن السؤال اللي محدش قادر يجاوبه: ايه اللي كان موجود في الوسط؟ وازاي موقع مظلم زي بارانويا انتهى بالحال يوصلك لواحد من انظف مواقع العالم؟ ولا هل في حاجة ما زالت شغالة في الخلفية، حاجة بتحول كل زيارة لرحلة ما تعرفش نهايتها؟ في الساعة 4 فجرا يوم 18 فبراير 2021 ظهر بوست غريب على مجتمع r/internet mysteries في ريدت. المستخدم اللي كتبه كان اسمه Logical Elephant، والاسم نفسه كان عامل ريبة. كان بيحكي عن اكتشافه العشوائي، الرابط اللي ما بين paranoia.com وديزني. كتب كلام بسيط لكنه كان زي شرارة: Disney owns paranoia.com, a site that was controversial and borderline illegal in 1995. مش فاهم ليه شركة زي ديزني تشتري صفحة بالشكل ده، بس الموضوع غريب. الناس اتجمعت على السؤال بسرعة: ليه ديزني تمتلك دومين كان مركز للفوضى الرقمية في 1995؟ وليه لحد النهاردة لسه محتفظة بيه وما سابتوش يموت؟ السؤال كان واضح، لكن الإجابة محدش قدر يلاقيها، ولا حد فاهم هل دي مصادفة ولا محاولة إخفاء لحاجة أعمق من مجرد رابط بيحول. في تحديث ثاني رجع Logical Elephant ونزل روابط أعمق، أظلم وأغرب بكتير. مقالات قديمة من التسعينيات بتذكر بارانويا كأنه نقطة تجمع لكل ما هو محرم على الإنترنت. مواقع تابعة ليه، بس محدش كان يفهم ليه اتجمعت في مكان واحد. صفحة معجبين بالأنا بومبر، كنيسة القتل الرحيم واللي فيها وصفات لطهي جسد إنسان،
أرشيف كامل لمخدرات نفسية نادرة، وموقع جريب مركز على السيمسونز بشكل مهووس. السيرفر زمان كان عامل زي غابة رقمية، كل شجرة فيها سر اسود محدش عارف يفسره لحد دلوقتي. المرة دي البوست مولع، الناس بدأت تربط وتفكر وتخاف شوية، وظهرت نظرية شكلها معقول إن ديزني اشترت الدومين لأنه كان مرتبط بمشروع ترفيهي محتمل. الشركات الكبيرة بتشتري دومينات كتير وبتستخدم شركات واجهة عشان محدش يعرف إنها هي اللي ورا العملية. عادي، كونسبت معروف. النظرية منطقية، مريحة، سهلة التصديق، بس كان في حاجة صغيرة بس مزعجة، كأنها شوكة في الكلام، حاجة ما كانتش سايبة حد يقتنع، حاجة مخفية ورا كل رابط، ورا كل صفحة، ورا تاريخ الموقع نفسه، حاجة لا يمكن تفسيرها، لسه واقفة في الظل. وانا بقلب في ارشيف الموقع على واي باك ماشين، ظهر قدامي تغير غريب جدا. من سنة 2000 ل 2001 الموقع ما كانش اسمه بارانويا ولا ليه اي علاقة بالمحتوى المصدم بتاع التسعينات. فجأة بقى موقع فرنسي شكله عادي جدا، ايميلات، اخبار، SMS، كأنه بوابة انترنت صغيرة. والاغرب اللوجو كان بتاع اكسايت، وتحت الصفحة لقيت حقوق النشر مكتوبة باسم اكسايت يوروب ليميتد. المشهد كان شبه رسالة بس ناقصها نص. الاكتشاف ده كان مهم، بس برضه ما جاوبش على السؤال اللي محير الكل: ايه علاقة ده بديزني؟ لحد ما وصلت لتاريخ 7 فبراير 2003. هنا ظهر أول أثر لتحويل paranoia.com تلقائيا على بوابة ديزني go.com. السؤال اللي فجأة بقى مرعب أكتر: ايه اللي حصل بين 2001 و2003؟ وايه الرابط الخفي بين اكسايت وعملاق زي ديزني؟ لحد دلوقتي مفيش حد قادر يجاوب بثقة، وكأن حد شال السطور اللي كانت المفروض تشرح المشهد وسابنا نحدق في الفراغ. الحل الأخير اللحظة اللي بتحس فيها إن الخيوط كلها كانت قدامك وإنت مش واخد بالك. وأنا بغوص أعمق في أرشيف النت المعفن ده، طلع قدامي دليل ملوش أي علاقة بالويب، جاي من التلفزيون. في إبريل 2000 قناة فوكس فاميلي كانت بتسوق برنامج مسابقات لايف اسمه بارانويا، برنامج تفاعلي معقد لدرجة انك تحس انه سابق زمنه بشوية. 4 متنافسين، واحد في الاستوديو والباقي متوزعين في نص العالم، كلهم مربوطين ببعض عن طريق الأقمار الصناعية والإنترنت. بس اللحظة اللي كل حاجة فيها ركبت مكانها كانت في الإعلان الترويجي. المذيع قالها بمنتهى الثقة: If you have a computer, you know what to do. Log into paranoia.excite.com. أهو ده القطعة اللي كانت ناقصة من الصورة طول الوقت. اكسايت كانت هي الشريك التقني للبرنامج، وهي اللي استضافت صفحة اللعبة، وبشكل طبيعي استخدمت دومين فرعي تحت مظلتها. وفي اللحظة اللي ديزني اشترت قناة فوكس فاميلي اللي قلبت بعد كده الABC فاميلي وبعدين فري فورم، ورثت كل حاجة مرتبطة بيها، حتى الدومينات اللي ملهاش لازمة. وهنا نفهم ليه paranoia.com اتحشر فجأة جوه ممتلكات ديزني. الموضوع لا مؤامرة ولا سر مظلم ولا حاجة خارجة من أعماق الشبكة، لا، هو ببساطة شخبطة قديمة على ورق شركة اتنقلت من إيد لإيد. دومين كان في يوم من الأيام جزء من برنامج مسابقات تافه، وبقى دلوقتي شاهد صامت على إن الإنترنت زمان كان عبارة عن فوضى وصدف غريبة، وديزني نفسها مش مهتمة غير إنها تعمله ريدايركت وخلاص. لو وصلت لحد هنا يبقى عندك شغف تدور ورا الحقيقة حتى لو كانت مش مريحة. دخلنا مع بعض دهاليز الإنترنت القديم وشفنا أسرار اتدفنت وروابط لسه عايشة بدون سبب مفهوم. وقبل ما تقفل، لو الحلقة عجبتك سيب تعليق واعمل لايك وشاركها، يمكن حد يلاحظ حاجة احنا فوتناها. لحد ما نقابل لغز جديد، سلام.